الامور هانيه، نتمنىكم كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم شهيوات اسماء. وشهيوات اليوم كيف ما كتشوفوا هما خبيزات بعجينه البيتزا باعماره ولا بحشوه كتجي جد جد رائعة، جربوها على ضمانتي. خبيزات كيجيو رطيطبين، كتجي بديك العمارة كتجي زوينة بزاف. وهنا رفقتها ب flan طبيعي 100%. المهم نخليكم دابا مع المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعة. ندوزو نقادو العجين هو الاول. كاول خطوة كنديروها كنحتاجو هذا الدقيق، الكمية على حسب الرغبة. كنحتاجو هذا 2 معالق كبار ديال زيت العود، كنحتاجو شوية الملحة، معلقه صغيرة ديال الخميره، ومعلقة صغيرة ديال السكر، وكنعجنو بماء بارد، ما فاتر كتيسميوه من الروبيني. بسم الله نبداو.